التقليد واطلبوا العلامة التجارية الأصلية. سبحان ربي في كتابه نزل شهر فضيل بفضايله يتبجل. ان شاء الله مبروك عليكم رمضان كريم، وان شاء الله مبروك على كل المسلمين وكل التوانسة وكل المكاكنيه وكل اهل تونس. تعرفوا شهر رمضان هو شهر فضيل، والناس الكل تصوم، تدخل لك العادات الغذائية في تونس، والناس ما بتعرف تشري اللحم، ويبداوا عاد خاصة النهار الاول يبداوا يتبركوا بشهر الفضيل. وتعرفوا ساعات الجزاره يغشونا، انا نقول لهم ان شاء الله ما يوقعش الغش. فحبينا نتحفوا لخيان الكل والصايمين بهالقصيده الفكاهية الهزليه تحمل عنوان الحمل بهايم. شفنا هم وشفنا همايم وما شفناش هالبلية، يبيعونا في الحمل بهايم غشونا عرب وبلدية. يا صحابي نحكي اللي صار وصغى يلي تسمع فيا، زعما مشيت للجزار يعطيني الحماة طرية، يخليني حتى نختار ويفرهدني ويفرح بيا. قلت نعمل هالافار قبل ما توفى الشهرية. خشيت للسوق نترنم وانا عامل فيها معلم، نسمع في صوت يتكلم، اجاني خويا الهونية، اتلفت نلقاه يسلم جزار وعارض عليا. قال لي تعالى لي يا خال نعطيك لحمة الخلال. قلت هذا ولد حلال، زادني معاها شوية ليا، وروحت لها زهو البال وفي يديا قرطاس هدية. روحت فرحان من يار، داروا بيا كبار وصغار، حلتهم مولاة الدار، غزرت لي وتثبت فيا، قالت لي هذا الحم حمار ما نعطيش لدراري. تربية وسخة. واطي واطي. قلت لها كيفاش عرفتوا؟ قولي لي كيفاش فهمتوا؟ نايا الجزار كلفته يعطيني الحمى تترية، زعما هو عطاته همته يغدرني ويعملها فيا. قالت لي يا مشوم يبان كي تشمه تلقاه انتان، حمار كبير لهوتهولك في الميزان واعطاك معاها شوية ليا، ارجع له وقول له يا فلان هذه مش رجولية. هذه حكاية سي علاء عرقت، راهو انا تو فين ما فهمتش روحي فين. قلت لها بصراحة نخاف، احنا فقارة وناس ضعاف، طيشهم ولا من شاف وسكر هالموضوع عليا، جزار لحن لا راب ان شاء الله ترجع له البلية. قالت لي نا نوريك كيفاش ونعمل له فضيحة محماش ونخرج لك قدام الناس وانتي اقعد كيلو ليا، ونقول له يكبر غشاش وناديله البوليسية. نعم يا اختي. لا يزي خسارة الفلوس ومرتي تبلبل كل عتروس عالجال الحم المغشوش، ولا اسمي سيلولية ومرتي صارت البركوس واني وراها نعجة الخير.